هاي اسوي على خالتك ضلع، okay؟ هاي خالتك، قول يا freeze. كان هنا freeze، اريد اسوي عليه لقطة. شوف هاي اسهل منها، ستورم كان سواها. خلاص انا cover، اموري طيبة. هو معقد الامور، ستورم يعقدها. I got supplies. يعني انت تريد تقنعني سلامين على ابو ايمكم لواعيب. والله يقهرون يقهرون. هذا اللي يلعب يقهر، يقهر اللي يلعب، هذا يقهر يقهر اللي هو بيدوده بيدوده شريطيه هذا. يعني بشرفكم هذا والله مطي مطي، مو مطي، هذا مطي بالله العلي العظيم. يعني هسه هذا حد، مع احترامي للمطي بالمناسبة، ترى مواجهتك قبل هيك وقتلتك. يابا ليش؟ ما تدري. يعني انت مش دخلك، انت ايش دخلك؟ انت ما لك دخل. انت حرام اب على اخت لعبكم قندره. صديق صديق، انت نفر ما في خوف، انت نفر بنعال. هاي يا رجل، روح روح، بدكم شغل، بدكم شغل حبايب، بدكم شغل. شلون حاشرين الخايسين، وادين اللي فوق يدمج بي وهذا اللي جوا يدمج بي، اللي فوق يدمج بي وانا نتخرى. easy يا ولد، easy easy. اللي فوق شنو وضعهم؟ معقولة هم هذا اللي فوق اللي جاي يركض؟ يا وحش، حلوة الله كفو. تقنعوني هاي مو براسه؟ لا وربي هاي كذب. هاي اكبر دليل انه كذب، هذا اني كلين براسه. ترى كذب ترى. هاي اسوي على خالتك ضلع، okay؟ هاي خالتك قول يا فريز، كان هنا فريز اريد اسوي عليه لقطة. هو تقول لك خالتك هاي سوي عليه لقطة، okay؟ يعني bro come on. ما قلت لك خالتك ضلع، خالتك بعدي ما عندها مستوى توصل لمستواي، فمن تجي تتحايط علي بال sniper فانت يعني شبه dead bro، شبه dead، شبه انت dead، انت dead. يلا دوري، ها دوري صح؟ دوري لو دوركم؟ دور مني شباب هسه باللقطات؟ دوري، okay okay دوري. يلا شلون النيدات؟ قام يخاف، قام يخاف ال bro، قام يخاف. why why سميرو، سميرو why سميرو، عمو الله عليك، عمو عمو الله عليك، عمو عمو توقف لي، توقف لي لو ما توقف لي، عمو تفزع لي، عمو تفزع لي لو ما تفزع لي. ورطنا اني قمزت هالقمزه. شباب شباب خفت انا، شباب شباب خفت، شباب شباب انا، شباب عليك شباب. هاي كل قوتك؟ اشو صارت squad كامل يلعبون؟ oh my God، شلون هيك squad يعرفون هذا فريز وجايين علي بال sniper ات يبشوا. ما اقدر.